السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جيناكم فيديو جديد على قناتكم، قناة الاختراع العراقية. طبعا اليوم عندنا لعبة من الأشهر. طبعا هاي لعبة من الأشهر، يعني اللعبة مستحيل، يعني شبه. طبعا هسه أنا قاعد أصور الساعة 11 بالليل. يلا نبدأ اللعبة. مهمتنا نوصل ل score 12 ونبطل. طبعا هذا مصاري له هذا، طبعا هذا أنا كره، أكيد هذا أكثر. ايش بي هذا اللاعب؟ أكيد ماكو. ايش بي؟ 2 score 2 score 2. هذا له هذا، أكيد هذا، أكيد هذا. طبعا اللي يقول صوتك ليش مو هاي، من صوتي ناصي ومايك. طبعا هذا وهذا هذا، أكيد هاي شركة عالمية. هاي لو هاي سفينة، أكيد هاي أقل سفينة. yes baby. طبعا هاي لو iPad، يمكن iPad، أكيد هاي أكثر. yes baby. 2,240,000. هاي أكيد هاي أقل. بعد بوس القندرة يا خري، أكيد هذا قليل. يعني شنو يلبس القندرة؟ هذا وهذا، أكيد هذا حتى بأمريكا سواها سيارات ثم يعني يريدون. هاي لو الجيم، أكيد الجيم لو score 8. نعيده. هسه أنا قاعد ألعبها بالشو اسمه. هاي لو طبعا أكيد هاي أكثر، أكثر. عندنا الحبوب أكثر من الدق، هذا أكيد أكثر، أكيد أكثر. لا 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 لا، ليش score 1 ونخسر؟ إيده إيده baby إيده. هذا هاي هاي، أكيد هذا أقل، ما يوصل المليون. 100,000، 100,000. طبعا هذا وهذا وهذا وهذا، أكيد هذا أكثر لين نطربق. هذا وهذا وهذا وهذا، أكيد هذا كنتاكي، يمكن هذا لا. شنو هذا وهذا هذا وهذا، أكيد هذا أكثر. نوي هاي آخر مرة، آخر مرة، آخر محاولة. دعاء له هاي، أكيد هاي. نو ويب، هذا كان كل الحلقة ويانا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا هاي راح أخليها سلسلة بالقناة، واعذروني إذا أكو صوت يعني بيخلنا. وهاي طبعا مايك يعني شوية قديم كان، طبعا راح أجدد المايك. وهذا طبعا راح أنزل لكم فيديو Medium Combat 5 التحديث الجديد، قالوا عن التحديث الجديد. لا تنسون ال like، subscribe، التعليق أهم شي. يلا.